السلام عليكم احبابي، اخباركم؟ اتمنى تكونوا بالف خير وعلى خير. والحمد لله وصلنا بخير وعلى خير مدينة جده. احنا حاليا كنتواجدوا امام الاوتيل اللي استاجرنا فيه الغرفة، اسمه ديار الحمراء. مهم حبايبي ما نحرقش لكم المراحل، يلا نكتشفوا كيفاش دايرة الغرفة ديالنا. Let's go. Voilà حبايبي، هذه هي الغرفة ديالنا كما كتشوفوا. غادي نوريكم الغرفة كيفاش دايرة، حتى الثمن بشحال استاجرناها. Voilà حبايبي كما كتشوفوا، هذا الماريو البداية ديالو. الماريو كيكونوا عاطينك كلشي. Voilà، كاين حتى هذا القسم هذا في الدولاب، عاملين لينا الصلاي، اهم حاجة مع القران الكريم. Voilà، ودايرين لينا هاد النيطيفات الصغارين. نكتشفوا شنو هنا عاملين، والو نكتشفوا ما ربما نلقاو شي حاجة. Voilà حبايبي، وكاينين حتى هاد، كاين الغطا، يعني الا جاك البرد وهكايا. وهذا كيف ما كتشوفوا حبايبي، كنت نصور بعدا هذا نبرك ارتاح. Voilà هذا الكافي، شكرا. الله الا شعل الضوء، كنت نصور على الظلمة. Voilà هذه تليليجه كيف ما كتشوفوا، وهذه الغرفة. Voilà دايرين هنايا التلفاز. Voilà كيف كتشوفوا بهاد les détails. كاينه هنايا مرآة اختي ديالي تحطي نتيا. Voilà حبيبي كيف ما كتشوفوا. Voilà هذه جليسه. المهم اللي لقينا حنا disponible هو هاد ديال جوج ديال هاد السريرين، يعني اللي كيكونوا منفصلين. Voilà صراحة زوينة، بصراحة عجبني ونقيه ما شاء الله. بالنسبة للاطلاله، voilà كطلينا محال ممكن ما بينفتح ولا ماني عارفه. المهم حبايبي كيف ما كتشوفوا المكان جميل. Voilà ايوه، في حتى هذا الفرشات الارضية اللي يحب ينام على الارض. خلاص حلو، مكيف يعني ضروري، يعني السعودية ضروري مكيف. ايوه اهم الاشياء الحمام. Voilà كيف ما كتشوفوا حمام على هذا الشكل، صراحة زوين. والمناشف. Voilà، وبالنسبة تواليت، حاشاكم. وهذا اكيد الشيء اللي تيعجبني، هادو شامبو. Voilà، كيعطيوك les exemples، crème للجسم. Voilà، شوية شوية من الحاجه. Voilà، هذا جيل الاستحمام والصابونات، وكاين حتى الشوشوار هكا باش نشفو شعرنا. Et voilà، ادوات الحلاقه. Voilà حبايبي، المهم غادي نصور لكم حتى l'hôtel من التحت كيف داير. OK، خليكم معايا. Et voilà حبايبي، نتمنى تكون نالت اعجابكم الغرفة ديالنا. بالنسبة للثمن حبايبي، 180 ريال لليله، وصراحة ثمن جد مناسب ونظيفة ما شاء الله. وبالنسبة للأوتيل يعني كيتوفر على مقهى ومطعم. Voilà، هذا هو يعني المقهى بإطلالة عصرية، والمطعم راه كيعملوا فيه البوفيه كيف ما كتشوفوا، وكيعملوا بوفيه ديال الفطور وديال العشاء، وثمن جد مناسب. Voilà، كنتمنى ينال اعجابكم la vidéo ويكون فيه الافادة لكم ان شاء الله باذن الله. واكيد ما تبخلوش عليا ب les likes والاشتراك في القناة وتعاليق زوينة بحالكم، وفي امان الله.